النادي الاهلي اخيرا بيتعاقد مع مدير فني جديد لخلافه الفتره المؤقته لكابتن عماد النحاس. الدنماركي ياس هوروب هو المدير الفني الجديد رسميا بعد التعاقد معه في الدنمارك بعقد لمده 2.5 سنين، وهياخد تقريبا 3 مليون دولار في السنه. يسرب يعني سيرة ذاتية ليست يعني عظيمة أو ليست كبيرة. كان درب ميتلاند دنماركي، ودرب في ألمانيا كذا فريق، ويعني سيرة ذاتية يعني ما هياش عظيمة قوي ولكن ما هياش وحشة. فكر جديد داخل النادي الأهلي بالطريقة الدنماركية يعني، أو طريقة اللعب الدنماركية زي ما بيقولوا، انه يعني المدير الفني يكون يعني على حسن توقعات جماهير النادي الاهلي، وانه يقدر يودي الاهلي في حته ثانيه، ويقدر يودي اللعيبه كمان سواء كوعي تكتيكي او خططي في حته افضل. نتمنى دوت. طبعا يعني مفيش كلام كتير ممكن يتقال عن المدير الفني الجديد، لان هي احنا قدام سيره محدوده شويه بالنسبه للمدير الفني، ولكن انا شايف ان هو ممكن يكون شخصيته قويه شويه، يكون فرق ده مع اللعيبه وسيطرته على اللعيبه سواء في اوضه اللبس او في ارضيه الملعب او الشكل الخططي للفرقه. نبدا يعني ان شاء الله لما نشوف مثلا اول كام ماتش المدير الفني نبدا نحط له تقييم او نبدا نتكلم عليه اذا كان هو ان شاء الله يكون مفيد للنادي الاهلي او لا. ايا كان هي تجربه جديده للنادي الاهلي، نتمنى نجاحها ان شاء الله.